ما حدا حدا. تبقى أطفالة ملا ve çavnê mi kûr bibin te di wê halî de nebînim. Tî bi xweşi helal e. Lê rê tune carekê tî vê ketî. Lê rê tune carekê tî vê ketî. Ax ax tî bi qiçik e, tî bi etfal e. Rê tune tî vê ketî, tî bi qiçik e, tî bi etfal e. Mila vê çavnê mi kûr bibin te di wê halî de nebînim. Tî bi xweşi di cehenimê de ez bi qurban Xwedê bim eva ne hal e. Mila ev çavnê mi kûr bibin te di wê halî de nebînim, nebînim. Tî bi xweşi di cehenimê de ez bi qurban Xwedê bim eva ne hal e, ne. Hîn bi ser kul û derda de. هدول ولاد عندي، هدول هدول قرد، هدول ما عم يقوموا من النوم. لك قوموا من النوم، قوموا. يا حول الله. هذا امي دوم تحكي فر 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 فر. شو يا امي؟ ولا انا يامي. انت ليش ما تقوم ها؟ لك انا يامي يامي شو؟ يعني بدك تنام؟ لك انت ولد صغير، الساعة صار 2 4، ليش ما بتقوم؟ يلا قوم ساعدني، قوم. ايش بدي امي؟ حاج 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 حاج، ما اروح تشغل، انا ما اروح شغل، انا بده ايام سالمة بده ايام. هذا اختي كبير وينه؟ سعدة ماما، هذا جحش. وينه انت؟ لك زينو، تعال سعدة ماما، وينه انت؟ تعال جحش. يا ابني يا ابن الحلال، لك قوم اشتغل شي شغلة، قوم ساعد امك، قوم ساعد اختك. اختك عم تغسل غسيل، لسه عم تعيط هونيك، اختي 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 جحشة، اختي مجنونة. ايش بدك منها؟ قوم يلا، قوم ساعدنا، يلا انا رايح تعا، عم بقول لك تعا. هذا امي شو صاير امي؟ يا انا هم انا اجي قدامها. يا هذه اختي مجنونة وينها؟ اختي مجنون. والله هدول ايش عم يعيطوا، خلي يعيطوا. شو بدك، شو بدك كمان تعيط؟ تعال ساعدي ماما. شو هاي؟ مكياج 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 مكياج، هذا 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 شو هاي؟ تعال ساعدي ماما. ما راح ساعد، ما راح ساعد، ما راح ساعد. ايش بس ناقصني انتو. خربوا كل مكياجي. خلاص انت ما ساعدة ماما، انا ساعدة ماما. ايه هذا مكياج هيك هيك هيك، تمام انا ساعدة ماما. شو هاي لو؟ شو هاي؟ هذا حل، هذا حلي، هذا حل. عم حاول. والله لو، والله لو، والله لو، والله لو، شو هاي؟ شو هاي؟ هذا ماما. ها. والله هذا هذا. شو هاي؟ حسبنا الله ونعم الوكيل. شو هاي؟ ماما تعال تعال ساعدني ماما، يا ماما، ماما ماما. يا ماما تعال ساعدني ماما. ماما. ماما تعال ساعدني ماما. يا ماما. شو عم تعمل هونيك؟ لا ابني هذا مو شغلك، وين اختك الكبيرة؟ انت عم تعمل فرش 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 فرش. ها؟ والله امي هذا اختي صغير مكياج حاله هيك وهيك هيك وهيك هيك. شو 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 هاي؟ مو هيك؟ والله هدول ما يعملوا شيء، دوم انا بعمل. خلص لا تعملوا شيء، بس انتوا ناقصني. خلص لا تساعدوا امكم، انا لحالي بعمل كل شيء. انا لحالي بعمل كل شيء. انا لحالي بعمل كل شيء. انتوا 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 اولاد، انتوا قرب قرب، انتوا ما بتعملوا شيء. انتوا ما تعملوا شيء، ما تعملوا شيء. انتوا ما تعملوا شيء، انتوا قرب، انتوا ما تساعدوا امكم ولا تعملوا شيء. ايش هذا اولاد هذا؟ خلص لحالي. انتوا اولاد، انتوا ما تساعدوا الماما ولا بتعملوا شيء، ولا تعملوا شيء، ما بتعملوا شيء. ما تعملوا شيء. ها شو يعني شو؟ ماما راح راح انا بساعدك. والله حرام ماما تشتغل، والله والله حرام ماما تشتغل والله. شو هذا؟ شو ها؟ شو هيدا؟ هذا مو زمن، هذا زمن كله خربان يا والله. والله مو هيك. اوه شو هذا زمان؟ اخت ما ساعد الماما والله مو هيك. اوه اوه يا تمام. أوه. والله انا عم اسمع له مو هيك. تشغل تشغل والله ما خلاص. شو هاي؟ شو هاي الزمن؟ والله زمن خربانة يا الله. تعبت تعبت أنا من هالحالة. الدنيا شوب، الدنيا شوب كتير. هذا البنت ما ساعدني. لك انت ما تحب امك؟ ما بحب امها. تعبت كتير انا، تعبت تعبت يا امي تعبت. هلا وقت انا والبيت والله تعبت. شوف هذا هذا شو هذا؟ هذا جورا لا بنت، بس تمكيج حالها. ابني يسلموا ابني. عم سلمك امي، وهذا بنت فاضي. يا حول الله يا هدول دوم بر بر بر. والله راسي صار يوجعني، ما بقدر امسك التليفون، ما بقدر احكي مع حدا ولا مع رفقاتي. شو هاي امي؟ والله هاد مو حياة، مليت من هالحياة. ما بقدر امسك تليفوني، ما بقدر انام كمان، دوم في شغل بيت. عمر بتخلص شغل ما بتخلص. أوه. اخ اخ يا اختي، ليش عصب عصب هيك؟ ليش ليش هيك؟ مو هيك تحكي ماما؟ ولا قوم اضربك ها؟ مو تحكي هيك. انا سليمة خربانة ها. يا حول الله، انت ليش عم تحكي هيك؟ ليش ليش؟ انت شو دخلك انت؟ انت تقوم تضربني ها؟ انت مين انت تقوم تضربني؟ انت ما دخلك فيني ها؟ شو بدك انت؟ قوم اشتغل انت، انت ليش ما عم تشتغل ها؟ انا بنت ما بشتغل انا، انت قوم اشتغل، قوم اشتغل ساعد الماما انت بالبيت. رجعت اخذ التليفون ها، مو عصبي ماما ها. انت ليش تحكي هيك ها؟ ولا انا ما بعمل شيء ها؟ خذ تليفونك ها؟ ما بدي تليفون، ما بدي شيء منكم، روحوا شو بدكم اعملوه اعملوه، انا بدي نام ولا لا تعيدوا علي. شو هاي؟ بريد تليفون ما في، اعطيني تليفوني. شو هاي؟ لك انا اخك اخك، مو عيب هيك؟ ما تطلعتي بيت اليوم. اخ اخ، ما حدا حدا والله. شو هاي؟ زمان حلو، اما مو انسان حلو. ايه والله.